وسائل منع الحمل تنعرفوا بان جوج ديال الوسائل هما لي بلي فريكون، هما لا بيلول لا كونتراسيبسيون، لا بيلول لو ستيريلي. وكاينين وسائل اخرى مثلا عند الرجل مثلا لو بريزيرفاتيف ولا لا ستيريليزاسيون ماسكيلين تنتكلموا عليها من بعد. وعند المراه كاين دي زانوفاجينو، كاين دي سبيرميسيد بحال لو فاجان، وكاين مثلا اكطوالمون لامبلانو ولا واحد لانو، واحد لو باتش تيدار باش المراه ما تحملش. نهضروا على لا بيلول هي لي بلي فريكونت. دونك لا بيلول كاين لي زوسترو بروجيستاتيف، دونك كاين لي ميني دوزي بريميير دوزيام تخوازيام جينيراسيون كاتريام جينيراسيون اون فونكسيون ديال لي دوز ديال لي هرمون. هنا تنادابتيو على شاك كا. كاين السيده اللي غليظه خصها تعطيها اون بيلول، كاين السيده اللي عندها الديابيت ان بو ديزيكيليبري دونك خصها تعطيها اون بيلول، كاين اللي عندها مثلا رقيقه بزاف خصها اون بيلول، كاين اللي عندها واحد التكيس ولا عندها ان كيس ولا دي فيبروم تعطيها un type de pilule. Donc c'est pourquoi la pilule ما تتعطاش بحال هكاك. دونك خص شاك كا خصو ان تيب دو بيلول. غير هو لا بيلول مثلا اللي ناسبت السيده لامدا ما يمكن ماشي 100% توافق وحده اخرى، لان كاين كل كور كومون il s'adapte. دونك لا ميور بيلول هي لا بيلول اللي توافق لا بيرسون. لا بيلول بزاف العيالات يخافوا منها، عندك ديالنا كونسير عندك هذا. لا بيلول نورمالمون لا خدينا واحد المده طويله بزاف 9 سنين 5 سنين 10 سنين ولا هذا وما تكونش واحد المراقبه الطبيه ليكزامان دي سان ولا ان ماموغرافي تو سا ممكن، ولكن بزاف لي كونسير دو سان راه جاو عند الناس اللي ما عمرهم واش خداو لا بيلول. دونك كاين مرات نسمعوا اشاعات ديال تال بيلي راه دارت اعراض ولا هذا، ولكن كاين ان كونساي فارماسيوتيك ولا كاين هذا اللي تيبين من بعد واش فريمون بصح ولا لا. دونك لا بريسكريبسيون دو لا بيلول خصها ان سويفي، خصها ان بيلون ابخي 3 موا باش نشوفوا واش هذيك لا بيلول تادابتا، واش دارت لنا ان ديزيكيليبر الكوليسترول التريغليسيريد ولا ان ديزيكيليبر مثلا لو ديابيت ولا هذا باش نعرفوها بان راه موافقه لديك السيده ولا لا. اما فيما يخص لو ستيريلي، ستيريلي كاين بزاف الانواع، كاين لو كويفر، كاين لو جولد، كاين لو الهرمونال اللي اكطوالمون تيتسمى ميرينا لقاش كاين غير واحد اللي قلنا لو نون ديالو. دونك على حساب السيده كاين اللي عندها، لكن بزاف اللي تيمشي الهرمونال با 100% باسكو سا كوت بلي شير، سي با باسكو كوت شير كو راه الي بليز افيكاس كو لي زوتر. لا، كاين الهرمونال الي في بور واحد لو تيب دو فام، مثلا لي فام اللي عندهم لي راغل ابوندونت، لي فام ما بغاش تجي لي راغل تجي غير مره ولا هذا. دونك كاين لي فام اللي عندهم مثلا دي مالادي تروموفليبيك ولا دي مالادي اللي ما خصهاش لي زوستروجين ما خصهاش لا بيلي، دونك تنقولوا نديروا ان هرمونال. اما لو كويفر مثلا لي راغل اللي تيجيهم نورمال اي تو سا، دونك ممكن نديروا ان ستيريلي اللي عادي اللي مزيان. كاين دي ستيريلي ثاني مع عاديين ولكن تعطيونا دي زيموراجي تو سا، هادو نورمالمون ا ايفيتي. دابا الناس اللي السيدات تقول لك لو ستيريلي لا ما خصنيش نهز تقول ما خصنيش تطلع للدروج، هذه غير هضره. راه يقدر يقيسوا راجلي ولا غادي يدير لي هذا، نو سي فيني. داكشي اللي كان شحال هذا فيه السلك ولا فيه هذا سي ان فيل كونطون لو كوب اغا اي لي فلويد ما تيقصح ما والو اون لو سون با. مي لو ستيريلي سي نورمال خصو يتكونترولا مره باش نشوفوا الي توجور اون بلاص ولا لا، واش ديبلاصا واش ما ديبلاصاش افيك لي ريغل افيك تو سا. دونك من الاحسن يكون مراقبه باش ما نطيحوش في ان ستيريلي ديبلاسي. Les autres moyens de contraception, le préservatif راه معروف. Il y a les spermicides واحد par voie vaginale chez la femme. كاين actuellement l'anneau تيدار مثلا ما كاينش في المغرب تنكومونديو دي فوا من فرنسا، سوا لي باتش سوا لانو لامبلانو ولا نيكس بلانو. هذا تنحطوه في لافومبرا اون سو كيطاني تيبقى 3 سنين. مي دي فوا تيدير لنا دي بتي سبوتينغ تيقدر تاخذ لو بوا تاخذ هذا. دونك سا فو با دير راه ما كاينش في المغرب راه الي في اوروبا ولا في هذا راه بليز افيكاس ولا هذا. نو سا بو كونفونير في ان كاتيجوري ديال البيرسون اللي ما باغاش لا بيليل وما باغاش الستيريل. ما باغاش لا بيليل باسكو ما تاخذهاش ريغوليرمون، كاين اللي تنسى كاين اللي لا، وما باغاش ستيريلي كاين اللي ما باغاش ان كور اترونجي سوا ديزون في لو كور ديالها. دونك تنمشيو لامبلانو خاص هو راه سي ان كور اترونجي مي ممكن يدير لنا ان افيكاسيتي اللي مزيانه.